IPv6 Stateless Address Autoconfiguration SLAAC عبارة عن topic حأحكي عنه بهيدا الفيديو. ليش نحن بتلزم لنا السلاك؟ السلاك مبدئيا نحن بتلزم لنا إذا كان عندي أنا بورت أو عندي هوست بده يعمل configuration تياخد IP address ولكن بده ياخدها automatically في حال ما كان في عندي DHCP server. بحالة ال IPv6 نحن مش بحاجة دايما ل DHCP server to assign an address for an interface. فينا نحن نستخدم الميثودولوجي اللي هي اسمها السلاك. طبعا البروسيس انه نحن ناخذ هيدا الاي بي هو حيكون بيتم على ريتم معين على ستراكشر معينه حنشوفها نحن بقلب هيدا الفيديو. Let's begin talking about this process. اللي حنشوفه هون انا في عندي هيدا البي سي بده ياخذ ان اي بي ادرس تيعمل اساينمنت، ما في عندي دي اتش سي بي سيرفر، فهو اوتوماتيكلي حيبرم على راوتر موجود عندي بقلب النتورك. مبدئيا بيبعت له اي سي ام بي فيرجن 6 مسج تيسال عن هيدا الراوتر اللي موجود عندي بقلب هيدا النتورك او بقلب هيدي النتورك. هيدي المساج انا بسميها RS اللي هي راوتر سوليسيتيشن، يعني عم بيعمل طلب لاي بي ادرس. بمجرد ما الراوتر وصل له هيدا النوع من الطلب اوتوماتيكلي حيرد بادفرتايزمنت تيقدر يعمل ادفرتايزمنت لاي بي ادرس تينعمل له اساينمنت على قلب هيدا الكلاينت بي سي يلي عم يسال عن هيدي الاي بي ادرس. هيدي الاي بي ادرس اللي عم يبعث له اياها الراوتر حتكون هي extended unique identifier 64 EUI IP address أو بده يعطيه random IP address to perform auto configuration. The process of the auto configuration تنقدر نطلع ال EUI IP address حنشوفها نحن بعدين خلال الشرح. طبعا بمجرد ما وصلت ال IP address لعند هيدا الكلاينت بيعمل auto configuration تيقدر يعمل verification لل IP تبعيته يلي عمل له auto configuration حتى ما عندي على الشكل التالي بشكل انه هو الكلاينت حيبعت مسج للنيبر مسميها neighbor solicitation or DAD يلي هي duplicate advertisement detection تيقدر يعمل بينج على حاله، يعني حيعمل بينج على الاي بي نفسها يلي هو اخذها تيشوف يا هل ترى في عندي other hosts عندهم هيدي الاي بي ادرس او ما عندهم. في حال ما كان عندهم طبعا حيستعمل الاي بي ادرس تبعيته. تتم عندي هيدي العملية طبعا نحن حكينا عن البروسيس يلي هو بلش اول شيء عندي بالراوتر solicitation يلي هي الار اس، بعدين في عندي الراوتر ادفرتايزمنت اللي هي اجت من عند الراوتر، بعدين في عندي طبعا الاوتو كونفيجريشن، وبعدين في عندي النيبر سوليسيتيشن. خلونا نشوف انتو ديتيلز كل وحده شو بيصير عندي بقلب هيدا البروسيس. تقدر احكي انا اكثر حنشوف نحن بعين الاعتبار هيدا التيبل. بهيدا التيبل طبعا انا عم شوف الراوتر سوليسيتيشن شو في عندي انا سورس ادرس وديستنيشن ادرس. في حال انا في عندي هيدا الراوتر بده طبعا في حال عندي هيدا النيبر او هيدا الكلاينت بده ياخذ ادفرتايزمنت من راوتر. اول شيء ما بيكون في عنده ادرس، فاذا حيكون في عندي unspecified address بتكون كلياتها zeros /28. لمين بده يبعتها؟ بده يبعتها للراوترز، فاذا حيستعمل المالتي كاست ادرس تبعيه الراوتر اللي هي الاف اف 02 مبدئيا تيعمل ديتكشن للراوترز الموجودين عندي بقلب هيدي التوبولوجي. فبمجرد ما تمت عندي هيدي العمليه طبعا لازم الراوتر يرد له and it will send a periodic message لهيدا الكلاينت تيقدر يعطيه الادفرتايزمنت. حتكون الادرس تبعيت الراوتر يلي هي السورس، يعني تبعيت الراوتر هي الاف اي 80 يلي هي اللينك لوكال تبع هيدا الراوتر، وحيبعتها للنودز. لمين النودز؟ يلي هو عم بيسأل عن هيدي الاي بي ادرس يلي عندي الاف اف 021. فاذا this is my destination IP address يلي انا بدي اوصل له. طبعا الاي بي في 6 بريفكس هي بدها تكون بحسب شو عامل انا كونفيجريشن على الراوتر، ممكن تكون اللينك لوكال او هون في عندي هيدي الاي بي معمل لها كونفيجريشن على الراوتر فحيستعمل هيدا البريفكس. ليش؟ تيكونوا اثنيناتهم موجودين عندي على نفس الراوتر. والادفرتايزمنت طبعا اللي نحن عم نبعته حيكون في عنده تايم سبان اللي هي بتتراوح بالوقت الموجود انا عندي هون. هلا هون في حال انا في عندي اكسبشنز بدنا ناخذ بعين الاعتبار الفلاج انفورميشن. شو يعني الفلاج انفورميشن؟ اذا كانت ام يعني مانج، اذا ما كانت ام يعني كانت زيرو يعني on the other ممكن تكون مانج باي DHCP سيرفر. بهيدي الحالة طبعا أنا ممكن الراوتر عم بيبعت لي انفورميشن عن الجيت واي والاي بي ادرس اللي بده ينعمل له اساينمنت عند الكلاينت، بس يمكن ما يبعت لي مثلا انفورميشن عن ال DHCP for example أو بالأحرى DNS for example. فإذا I need to get it from the DHCP server. فهدول الفلاج انفورميشن هن يلي بيعطوني هذا النوع من الانفورميشن. وأكيد طبعا الجيت واي يلي أنا بدي خبر الراوتر أو بدي خبر الكلاينت عنه بشكل حيكون عنده ادرس اللي هي الاف اي 80 والاكس هي النمبر تبع الجيتو يلي هو معمل له اساينمنت على الانترفيس تبع هيدا الراوتر. هيدا بخصوص الادفرتايزمنت. اذا هلا نحن بدنا نطلع على اللي بعدها يلي هي neighbor solicitation وقت ما بده يعمل بينج لحاله to check if we have duplicate address على
هيدي النتورك. طبعا اذا كان في عندي duplicate address حيكون في عندي انا unspecified address حياخذ هيدا الكلاينت، يعني ما قدر يحصل على address. كذلك الامر هو مين الديستنيشن لمين بده يبعتها، بده يبعتها لكل النودز الموجودين عندي بقلب هيدي التوبولوجي. فاذا حاستعمل FA حستعمل بالاحرى ال FF021 يلي هي عندها كمان FF، وعندي هدول البيتس الموجودين هون. هدول البيتس اللي موجودين هون اللي انا برمز لهم بالاكس حيكونوا هن اللاست 28 بيتس، بيرمزوا للديستنيشن لينك لوكال ادريسز الموجودين عندي بقلب التوبولوجي اللي انا بدي اعمل بينج عليهم تشوف يا هل ترى حيكون هن عندهم اساينمنت للادرس اللي انا اخذها او لا. من بعدين طبعا في عندي نيبر ادفرتايزمنت. النيبر ادفرتايزمنت هو بس الريسبونس للان اس تو اناونس اذا كان في عندي انا اي نوع من انواع التشينجز. طبعا السورس تبعيته هي اللينك لوكال يعني انا، ولمين عم بتوجه؟ عم بتوجه لكل النودز الموجودين عندي بالمالتي كاست يلي هن موجودين عندي بقلب النتورك. نحن طبعا ركزنا على موضوع الاساينمنت يلي نحن وقت بدنا نستعمل السلاك حيكون عم بيستعمل الاي يو اي 64 ادرس. كيف انا بقدر انا اطلع الاي يو اي 64 ادرس؟ هيدا الشيء اللي انا حشوفه بالفيديو القادم من بعد ما تتم عندي عملية السلاك.